السلام عليكم، ازيكم يا دكاتره؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده ان شاء الله هنشرح مع بعض الكف. هنبدا في الاول نعرف الميكانيزم او سببيه حدوث الكافنج، والجزء الثاني من الفيديو هنتكلم عن الفارماكولوجيكال تريتمنت او انواع الادويه اللي في الصيدليه مهدئات السعال، وبنختار ازاي اي نوع منهم على اساس الحاله اللي عندك. طيب، في البدايه الكافنج طبعا عرض هتلاقيه منتشر كتير جدا في الصيدليه، يعني يوميا اكيد هيقابلك شخص هيسالك ان هو بيعاني من كحه مثلا وعايز دواء مهدئ للكحه اللي عنده دي. طيب خلينا متفقين نقطه في الاول، ان الكافنج هو عرض مش مرض، زي ارتفاع درجه الحراره كده. يعني في مسببات كتير جدا، في امراض كتير جدا بتؤدي الى حدوث الكحه. فقبل العلاج خالص او قبل ما تصرف لشخص دواء مهدئ للسعال، لازم تعرف كويس قوي سببيه حدوث الكحه دي عنده، لانه في اسباب كتير جدا زي ما انتوا هتعرفوا في الفيديو ده. طيب، قبل ما نتكلم خالص عايزين نعرف الميكانيزم بتاع الكافنج ازاي. يعني ايه اللي بيخلي الجسم او بيخلي الانسان يكح؟ طيب، مبدئيا انت عندك جزئين مسؤولين عن عمليه الكافنج دي. في عندك، لو نفترض ان ده البرين، في جزء في البرين اسمه ميدالا اوبلنجاتا. طيب، الميدالا اوبلنجاتا دي بيبقى فيها سنتر اسمه كافنج سنتر. الكافنج سنتر ده موجود في الميدالا اوبلنجاتا اللي موجوده في البرين. طيب، ايه الفكره بتاعتها؟ الفكره ان الكافنج سنتر دي متوصله بنيورونز لريسبتورز ماسكه في تيشوز معينه في جسمنا. طب الريسبتورز دي موجوده فين؟ موجوده في اماكن كتير جدا. يعني في ريسبتورز من دول موجودين في الساينس، في الجيوب الانفيه، في منهم موجود في الحلق، في منهم موجود في الاسوفيجاس في المريء، في منهم اساسي موجود في الرئه، وفي موجود في الدايفراجم حجاب الحاجز، وفي المعده. الفكره ان الريسبتورز دي في اي مكان من اللي احنا قلنا عليهم دول، الاعضاء الكتير دي جدا، الريسبتورز فيهم لما بيحصل لها ستيميوليشن او تحفيز تبدا تبعت اشارات عصبيه للكافنج سنتر اللي في المظله، فتخلي الشخص يكح. تستنتج ايه من الكلام اللي احنا قلناه؟ تستنتج اني انا قلت لك هنا اورجنز كتير جدا، قلت لك الانف، الحلق، المريء، المعده، الحجاب الحاجز، والرئتين، وهكذا. تستنتج من النقطه دي ان مسببات الكحه كتير جدا ومختلفه. يعني ممكن مشكله في المعده زي ما هنعرف قدام، قرح المعده او ارتجاعات المريء تؤدي الى كحه مستمره، كرونيك كافنج. تمام. مشكله واحد عنده ساينوسايتس او الرجي، عنده التهاب جيوب انفيه او حساسيه جيوب انفيه تؤدي الى كحه. شخص عنده برونكايتس او التهاب في الشعب الهوائيه يؤدي الى الكافنج. فبما ان في اورجنز كتير فيها الريسبتورز دي، فتوقع ان في مسببات كتير جدا للكافنج او الكحه. خليني بس اقول لك نقطه قبل ما ننقل للجزئيه اللي بعدها. عشان اعالج الكف، عشان اعالج الكحه، من الرسمه اللي انا راسمها دي انا ما عنديش الا طريقتين. الطريقه الاولى انا عايز اوقف الكحه، اوقفها. فالطريقه الاولى ان انا ممكن اشتغل على الجزء ده اللي هو الجزء السنترال اللي جوه المخ. قال لك انا خلاص بقى، انا مش عارف السبب ايه، مش عارف هل المشكله مثلا جرد، هل هو قرحه معده، هل هو برونكايتس، انفكشن، ايا كان، انا مش عارف. لا، انا خلاص انا هبلوك الكافنج سنتر ده وهمنع انه يقوم بالميكانيزم بتاعه. فمهما تبعت من سيجنالز انا مش هستجيب ليها. وفي ادويه هنعرفها قدام بتشتغل كده، توقف الكحه السنترال، زي التوسكان والتوسيفان والحاجات دي. طيب، ده اوبشن سهل. ليه اوبشن سهل؟ لان خلاص انت بغض النظر عن السبب ايه، خلاص انا ببلوك الكافنج سنتر عندي فالكحه بتقف. الحل التاني والاصعب شويه ان انا اشتغل بقى بريفرال. اشتغل بريفرال ازاي؟ اشوف الكوز اللي عندي، السبب اللي عندي، واعالجه. لو الشخص ده
عنده مثلا ساينوسايتس ادي حاجات انتي هيستامينز، لو الشخص ده عنده جيرد اديله مثلا بروتون بامب انهبيتورز. الكوز او السبب اللي عامل له الكحه دي ابدا اعالجه. الكافنج برضو عشان تبقى عارف هو دي يعتبر ديفنس ميكانيزم ربنا خلقه فينا. ليه؟ لان لو لا قدر الله في مثلا مخاط اكسترا يعني اكسس ميوكس موجود، في مشكله موجوده في الريسبيراتوري تراكت، فالكافنج هي الوسيله الوحيده ان انت تقدر تطرد اي مشكله او اي ميكروبس جوه السيستم بتاعك. خلينا بقى ننزل على ارض الواقع. لو جالك حد دلوقتي دخلك الصيدليه بيكح، بيشتكي من الكحه، انا عايز حاجه تهدي الكحه اللي عندي. طيب دايما هتلاقي اللي فيكم نزل صيدليات او يعني اتدرب فتره بسيطه، هتلاقي دايما اول سؤال الدكتور اللي واقف بيساله هي الكحه ناشفه ولا ببلغم؟ على طول، صح؟ طيب بس انا المفروض السؤال ده يكون ادق شويه، هو سؤال سليم بس احنا المفروض نسال سؤالين مش سؤال واحد. لما يجي لك شخص بيعاني من الكف، اول سؤال تساله له الكحه دي بقالها قد ايه؟ قبل ما هي ناشفه ولا ببلغم. الكحه دي بقالها قد ايه؟ طيب ليه؟ لان الكافنج عشان تقدر تعالجه لازم تعمل له كلاسيفيكيشن، تصنيف، والتصنيف ده بيتم على خطوتين. الخطوه الاولى هي مده الكحه قد ايه. لو الكحه دي ما عدتش الثلاث اسابيع بسميها اكيوت. طيب لو الكحه دي مزمنه واستمرت اكتر من شهرين يعني 8 ويكس فيما فوق بسميها كرونيك. زي ما قلت لك في الاول عشان اعالج الكحه لازم اعرف السبب بتاعها لان هو عرض، فلو عالجت السبب بتاعها الكحه هتنتهي من الاخر. فانا بعمل كده عشان ابدا اطلع الاسباب اللي عندي. هل في اسباب؟ في اسباب مشهوره جدا او كوزز مشهوره جدا للاكيوت كف. زي مين؟ الاكيوت كف اشهر حاجه بتعملها الانفكشنز. طيب الانفكشنز دي انواع، ممكن تكون فيرال او بكتيريال، بس خد بالك عشان النقطه دي مهمه بالنسبه لاستخدام المضادات الحيويه. الانفكشنز الكحه اللي بتيجي للشخص بسبب انفكشن 90% منها فيرال انفكشن. 90% منها فيرال انفكشن، والانفكشن عنده دي هتريزولف لوحدها في خلال اسبوع او اسبوعين، مش محتاجه انتيبيوتيك خالص زي ما بيحصل. مش عيان يدخل لك الصيدليه بيكح لسه يوم او اتنين تقوم مديله انتيبيوتيك حاجه بقى الابر او لور ريسبيراتوري تراكت، لا. ليه؟ لانه بنسبه 90% هو عنده فيرال انفكشن، يا كومن كولد فيروس يا اما انفلونزا. الاثنين بيعملوا نفس الاعراض بس الانفلونزا بتبقى اشد بكتير من الكومن كولد فيروس. حاجه زي الالرجي. الحاجه الثالثه في نوع من الكحه وده مشهور جدا اسمه بيرتوزس، او ما يعرف بالعربي حاجه اسمها السعال الديكي. السعال الديكي اللي هو البورتوزس ده بيبقى بكتيريال انفكشن، بتبقى حاله سيفير جدا. يعني لما السعال الديكي بيجي الاطفال بيبقى فيري سيفير، وساعتها طبعا بيبقى محتاج تدخل انتيبيوتكس. دي مش بتاعتنا احنا قوي بقى، ساعتها بيبقى الافضل انك تريفير ودكتور الاطفال يصرف له انتيبيوتيك بناء على حالته. ودي نوع برضو من انواع الاكيوت كف. يبقى الاكيوت كف يا اما فايرال انفكشنز او بكتيريا زي البرتوزس دي لو حاله سيفير. ممكن الالرجي او الساينوسايتس تعمل لك اكيوت كف. طيب تفرق معاك في ايه؟ تفرق خلاص ما دام انت عرفت اكيوت اساله هل هو عنده حساسيه جيوب انفيه؟ طيب كويس. ما دام عنده حساسيه جيوب انفيه يبقى انا اديله انتي توسيف مهدئ سعال، واديله حاجه ايه؟ انتي هيستامين تقلل شويه، انتي هيستامين مع سودو افيدرين مثلا تقلل لي اعراض الالرجي. طيب الكرونيك بقى، الكرونيك كف لو حاله الكافنج مستمره اكتر من شهرين، ودي مشهوره جدا بقى ساعات بيحصل فيها ميس دايجنوز. مين اللي ممكن يعمل كرونيك كف؟ لو شخص جه قال لك انا بقالي اكتر من شهرين ثلاثه في نوبات كحه، اساله هو انت بتاخد دواء ايس انهبيتور؟ ايس انهبيتور زي مين؟ زي الكابتوبريل دواء الضغط او الانالابريل. الايس انهبيتورز الميجور سايد افكت بتاعه الكحه، فهو ممكن عمال ياخد دواء الضغط بتاعه ودواء الضغط ده اللي عمال يخليه كحه. حضرتك عمال تديله انتي توسيفز عمال ياخد هو ادويه كحه ما بيخفش. ليه؟ لان الايس انهبيتور هو اللي عامل له المشكله دي.
فاول سؤال تساله له لو عنده كرونيك، هل انت بتاخد ايس انهبيتور؟ ساعتها يروح لدكتور الباطنه اللي بيتابع معاه يحول له من ايس الى انجيوتنسين ريسبتور بلوكر الاربس. لو العيان ده مريض ازمه او مريض سي او بي دي كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز، او يكون عنده جرد. يبقى اول سؤال هتساله الكحه اللي عندك دي بقالها قد ايه؟ اكيوت ولا كرونيك؟ تصنف. طيب اكيوت يبقى انت تشك في الاسباب دي، كرونيك تشك في الاسباب دي. طب انت بتاخد ايس انهبيتور؟ يبقى هو ده اللي ممكن يكون عامل لك الكحه. هل انت عندك قرحه معده؟ عندك ارتجاع مريء؟ مثلا، يبقى ده الجرد بنسبه كبيره هو اللي عامل لك الكحه دي. طيب لما تعرف السبب، لو مشيت بنفس السيكونس اللي انا بقول لك عليه ده، لما تعمل الخطوات دي، فبمجرد ما تعالج الكوز او السبب الكحه تختفي، مش محتاج تدي معدات سعال. يعني لو عالجت الجرد الكحه تنتهي، اديت ادويه كنترول الازمه او السي او بي دي الكحه تنتهي، وشفت من الايس لعيله ثانيه ما بتعملش كافنج، فانت عالجت الموضوع. يبقى معرفه سببيه الكف هو علاج الكافنج، مش ان انا ادي انتي توسيف. اسال بقى السؤال الثاني المشهور في كل الناس بتساله في الصيدليه، هي الكحه دي ناشفه ولا ببلغم؟ الكحه الناشفه بنسميها يا اما دراي كف او نون برودكتيف، كحه جافه ما فيهاش مخاط. النوع الثاني من الكف بنسميه ويت كف او برودكتيف. جايه برودكتيف من اسم انها يعني بروديوس ميوكس او سبيوتم، عشان كده اسمها برودكتيف كف. طيب ده السؤال بقى المشهور بقى في الصيدليه، هي كحه ناشفه ولا ببلغم؟ ليه بسال السؤال ده؟ خلاص انت عرفت اكيوت او كرونيك وحددت السبب وهتعالجه، بس انت محتاج تديله حاجه تهدي الكحه اللي عنده دي. خد بالك السؤال ده مهم ليه؟ لانك حذاري يكون الشخص ده عنده برودكتيف كف اللي هي الويت كف، فيه مخاط كتير، سبيوتم كتير، وحضرتك تديله حاجه انتي توسيف مهدئ سعال. طب ايه المشكله هنا؟ لما حضرتك تديله حاجه مهدئ سعال وفي مخاط كتير جدا، المخاط ده هيفضل يتراكم جوه الرئه، مش هيخرج، مش هيطلع بره. والميوكس او السبيوتم ده بيئه خصبه جدا للبكتيريا ان هي تنمو فيها. يعني لو السبيوتم ده فضل موجود يوم او اتنين ما خرجش بره الجسم، بنسبه 90% الشخص ده هيجيله بكتيريا الانفكشن وهتكون سيفير كمان. فلازم المخاط ده يخرج. الخطا هنا فين؟ انك تدي انتي توسيف مهدئ سعال يكتم الكحه خالص، ويكون الشخص ده اصلا برودكتيف كف، فالمخاط يفضل يتراكم على صدره قد كده ما يخرجش. فالسؤال ده مهم تسمع، حتى تخلي العيان يكح، لان ساعات بيوصف غلط، يقول لك لا دي كحه ناشفه، هو بيسميها كحه ناشفه عشان مفيش بلغم بيطلع، بس انت لو سمعت الكحه هتلاقي فيه صوت صدره نفسه فيه شخلله، او فيه تحس صدره مكتوم، هو مفيش حاجه بتطلع من بقه، فبيقول لك انها كحه ناشفه، بس لا هي بتكون برودكتيف، بس انت بتسمع كده من صوت صدره وهو بيكح، صوت الكحه نفسه بيبان اذا كانت ويت ولا دراي كف. طيب علاج الدراي كف الكحه الجافه انتي توسيف. علاج الويت او البرودكتيف كف بيكون بقى مين؟ ميوكوليتيك يعني مذيب مخاط، او اكسبكتنت. يبقى علاج الويت ميوكوليتيك او اكسبكتنت، اما علاج الدراي بيبقى الانتي توسيفز. في الفيديو النهارده هنشرح الانتي توسيفز، الدراي هنخلصها، والفيديو الجاي ان شاء الله هيكون الويت انتي او الويت كاف تريتمنت، هم الميوكوليتكس والاكسبكتنت. فاكرين اول كلمه في الفيديو خالص لما كنت رسمت رسمه البرين جواه الكافنج سنتر في الميدالا اوبلنجاتا ومتوصله بنيورونز لريسبتورز موجوده في اماكن كتير في جسمنا، صح؟ الانتي توسيفز ممكن يشتغل في مكانين، يشتغل سنترال، اشتغل على المخ نفسه، صح؟ او ان انا اسيب المخ واشتغل على الاورجنز بتاعتي، الجيوب الانفيه، الاسوفيجاس، الدايفراجم او الاستومك، واسميها بشتغل بريفرال. طيب يبقى انا العلاجات عندي يا سنترال يا بريفرال.
خلينا نمشي في السنترال لان هي دي الادويه الكتير اللي موجوده في الصيدليه. السنترال عندي هو بيعمل ايه؟ ايه الميكانيزم بتاعه؟ انت عندك الكافينج سنتر ده، نفترض ان ده الكافينج سنتر، بيجي اشارات عصبيه من الاورجنز او التيشوز اللي احنا قلنا عليها توصل اشارات عصبيه للكافينج سنتر، فالكافينج سنتر يبدا يعمل ريفلكس الكف. الانتي توسيفز بتعمل ايه؟ الانتي توسيفز بتعمل حاجه اسمها انكريز الثريشولد. بمعنى ايه؟ هديها لك بتفسير بسيط قوي. الثريشولد يعني ايه؟ نفترض ان الكافينج سنتر ده عشان يشتغل محتاج مثلا 3 اشارات عصبيه، يعني لو جاله 3 اشارات عصبيه يحصل له ستيميوليشن ويخلي الشخص يكح. الثريشولد لما يزيد، انكريز الثريشولد معناه ان هو محتاج عشان يحصل له ستيميوليشن يستجيب لعدد اكبر من الريسبتورز او النيورونز. بمعنى ان مثلا بدل ما كان بيستجيب ل3 لا يستجيب ل10 او 15. محتاج عدد اشارات عصبيه اكتر بكتير عشان يبدا الشخص ايه؟ يكح. فبالتالي هي الادويه الانتي توسيفز بتزود الثريشولد ده، فبالتالي الكافينج سنتر مش بيشتغل زي الاول، فتلاقي الكحه نفسها ايه؟ تبدا تقل مع الوقت. طيب ايه الادويه اللي ممكن تشتغل سنترال؟ خد بالك بدل بقول لك سنترال ان هتعدي ايه؟ البلاد برين بارير. طيب السنترال عندك كذا عيله. العيله الاشهر واللي هيخرج منها بقى المشتقات بعد كده الاوبيويدز. يعني الاوبيويد هو الانتي توسيف المين او الميجور بتاعك، هو اللي هيخرج منه المشتقات اللي كلها بعد كده زي ما هنشوف دلوقتي. طيب يا اما اوبيويد يا اما نون اوبيويد. طيب ايه الادويه الاوبيويدز اللي عندك؟ هم مقسمين الاوبيويدز 3 اقسام. مقسمين حاجه اسمها ناركوتيك، يعني ماده مخدره، وحاجه ليس ناركوتيك، وحاجه نون ناركوتيك. يبقى الانتي توسيف سنترال بريفرال. السنترال يا اما اوبيويدز يا نون اوبيويدز. طيب الاوبيويدز متقسمين 3. مواد بتكون ناركوتيك، عارفين زي مين؟ زي المورفين. المورفين طبعا هو المورفين هو البيرنت بتاع الاوبيويد فاميلي. المورفين ناركوتيك اوبيويد. المورفين هو اقوى حاجه كاف سبريسنت، بيوقف خالص الكافينج سنتر نهائي. طيب بس طبعا المورفين مش موجود في الصيدليه عندنا، يعني انت اكيد مش هيجيلك حد عيان بيشتكي من كحه فتقوم مديه مورفين. طيب فدي مش تبعنا، يعني مش هنتكلم فيها. بس في معلومه عايز اعرفها لك، ان المورفين البريجننسي كاتيجوري بتاعته سي. خد بالك من الموضوع ده، هقولهم لكم كل ده وهقول لكم الكاتيجوري بتاعه ايه. سي يعني ممكن يستخدم عادي. طيب امال مين الليس ناركوتيك بقى اللي هو يعني ليس سايد افكت عن المورفين شويه بس هو ناركوتيك برضه مخدر؟ الكودايين. والكودايين على فكره كان لفتره قريبه كان موجود. الكودايين ده ليس ناركوتيك اوبيويد، بيتضرب طبعا. الكودايين ده برضه صعب انك تطلعه او تي سي، الافضل لو بريسكريبشن او روشته. ده ليس ناركوتيك اقل شويه من المورفين. ليه؟ لان الكودايين سايد افكتس بتاعته اقل شويه، هو مور سيلكتيف للكافينج سنتر اكتر من اجزاء تانية في البرين، فبالتالي السايد افكتس بتاعته اقل من مين؟ من المورفين. نيجي بقى لاخر واحد النون ناركوتيك، مش مخدر وبرضه يعني هو مش مخدر ومن ضمن عيله الاوبيويدز، وده مشهور جدا في الصيدليه. مفيش دواء كحه او دواء برد مش هتلاقي فيه الباشا ده اللي هو مين؟ الدكسترو ميثورفان. الدكسترو ميثورفان حقق المعادله الصعبه. انا اوبيويد يعني في الكافينج اوقف الكف، اعلى حاجه اقوى حاجه، وفي نفس الوقت نون ناركوتيك. هو نون ناركوتيك بس معلش عشان اوضح النقطه دي، عشان في ناس هتجيلكوا الصيدليه يقول لك انا مثلا عايز التوسكان او التوسيفان. ما هو التوسكان والتوسيفان ده زي ما هوريكم دلوقتي ده فيه ديكستروميثورفان، هو ده اللي بيضربوه. هو نون ناركوتيك بس في الدوزز المعقوله، يعني هو لو بلبع الازازه كلها هيبقى ناركوتيك عادي يعني.
تمام، عشان ما هو نون ناركوتيك، هو مش ماده مخدره، بس في الفيري هاي دوزز لا هيبقى ناركوتيك ويعمل هالوسينيشنز وكلام من كده. طيب الديكستروميثورفان ده موجود موجود بقى، موجود في حاجات كتير قوي. موجود مثلا في التوسكان، حاجه زي كده. التوسكان بيتكون من ديكستروميثورفان مع دايفنهيدرامين، لسه هنقوله قدام، مع جوافيناسين مع افيدرين. ده فيه ديكستروميثورفان. ده لو الشخص ده عنده دراي كاف، كحه جافه جدا، اصرف له توسكان مفيش مشكله. في حاجه تانية زي التوسيفان. حاجه خد بالك في المشي واحنا ماشيين في الشرح، كل ما بننزل من عيله لعيله احنا الفعاليه بتبدا تقل شويه. يعني اقوى حاجه الاوبيويدز، بعدها اقل شويه النون اوبيويد، وهكذا. السنترال اقوى حاجه، البريفرال اقل، فاحنا كل ما بنمشي كل ما بنقل في الفعاليه. المورفين اعلى، الكودايين اعلى، الديكستروميثورفان اقل شويه منهم. بس هو يعتبر اكتر حاجه تقدر تصرفها من الصيدليه وفعاله، لان هو اوبيويد وفي نفس الوقت ناركوتيك. الجرعه بتاعته ايه؟ الجرعه بتاعته بيبقى 3 مرات يوميا على حسب السن طبعا. هتحسب عدد المليهات، ودي هنبقى نشرحها بعد كده ازاي تحسب الجرعات. وبيتاخد 3 مرات يوميا. بس تاخد بالك من كذا حاجه، ان هو طبعا بينيم. يعني لو حد رايح شغل او محتاج يبقى فايق، لا ما تاخدش حاجه زي كده في وقتها. رقم 2، الكاتيجوري بتاع البريجننسي بتاع الديكستروميثورفان كاتيجوري سي. كاتيجوري سي ليه بقى؟ ليه بركز على دي؟ عشان في اعتقاد خاطئ ان يقول لك ايه، بدل واحده مثلا حامل وعندها كحه فلا ما نديش الادويه دي كلها، وندي ايه؟ ادويه النباتات، الافروسبان والافيبرونت والكلام ده. لا، في ادويه كتير جدا من اللي هنقولها دلوقتي كاتيجوري سي وبي، يعني اقدر استخدمها عادي. الديكستروميثورفان كاتيجوري سي، دكتور النساء يقدر يصرفه عادي ليه؟ ايه المشكله؟ الادويه اللي هناخدها في النون اوبيويدز في منها بي كتير جدا تقدر تتصرف، مش لازم تاخد او الاعشاب او ورق اللبلاب والكلام ده. نيجي بقى لعيله الايه؟ النون اوبيويدز. نون اوبيويدز في 5 ادويه هناخدهم مهمين جدا، موجودين في الصيدليات ال5. اللي فاتوا ما كانش في الديكستروميثورفان، لا ده هنا بقى ال5 كلهم موجودين وهنعرف الفروقات. النون اوبيويدز هنمسك بقى عيله عيله. اول واحد ممكن نستخدمه ككاف سبريسنت مين بقى؟ الفيرست جنريشن انتي هيستامين. زي مين؟ زي الداي فينهيدرامين او كلور فينرامين. كلور فينرامين ده هتلاقيه مشهور اكتر شويه في الكومباينيشنز اللي عليها دلوقتي. يبقى اول حاجه في النون اوبيويدز ممكن استخدمها كاف سبريسنت بعد الاوبيويدز بقى، اللي هم مين؟ الفيرست جنريشن انتي هيستامينز. ليه؟ اشمعنى الفيرست جنريشن؟ عشان ده برضو خطا بيحصل. انا عارف الانتي هيستامينز ممكن تهدي الكحه شويه، فيقول لك طب ما ادي يا عم سكند وسيرد عشان الواد ما ينامش. لا، الفيرست بس اللي ينفع ليه، لان الفيرست هو الجنريشن الوحيد اللي بيعدي البلاد برين بارير. مش انا عايز اشتغل سنترال مش بريفرال، فبالتالي السكند والثيرد مش هيعدوا البلاد برين بارير، فمش هيعملوا الايه؟ مش هيشتغل على الكافنج سنتر. لكن الفيرست جنريشن لا، بيباص البلاد برين بارير، بيشتغل على الكافنج سنتر وبيوقف خالص عمليه الكافنج دي. جرعات الكلورفينرامين او الدايفنهيدرامين برضو بيبقى قرص او معلقه من الشراب 3 مرات يوميا. وخد بالك الكاتيجوري اوف بريجننسي بتاعهم بي. البريجننسي كاتيجوري بتاع الدايفنهيدرامين بي، فيعني استخدامه امن على الحوامل عادي جدا، مفيش منه اي مشكله. طيب في معلومه تانية مهمه بخصوص الكلورفينرامين. لو جبت ادويه الشرب زي ال1 2 3 او الكونجستال، هتلاقي فيها سودو افيدرين ومعاها كلورفينرامين ومعاها باراسيتامول. الكلورفينرامين هنا ساعتها بيشتغل حاجتين، انتي هيستامين يوقف لو في رشحه او حساسيه، وبيهدي السعال. هتلاقي دايما الحاجه اللي فيها كلورفينرامين مكتوب على العلبه نفسها ال1 2 3 او كونجستال ينصح او لا تستخدم بعمر اقل من 6 سنوات. يعني لو طفل اقل من 6 سنين ما يستخدموش، الكلام ده مش سليم. عادي خالص ال1 2 3 او الكونجستال تقدر تستخدمه اقل من 6 سنين، ودي معلومه ليك انت. انا عارف ان في بعض الناس في الصيدليه لو قلت لهم معلومه زي دي يقول لك لا ده مكتوب على العلبه كذا كذا. ما تحطش نفسك في السيتويشن ده، خلاص ما دام هو مش متقبل الفكره دي خلاص ما تصرفلوش الحاجه عشان ما يعملكش مشكله. طب هم كاتبين كده ليه على العلبه؟ هي معلومه غلط؟ لا هي مش غلط،
بس هو المعلومه دي مكتوبه قانونيا عشان الاف دي اي ما ادتش ابروفال للادويه دي، او ما عملتش ريكومنديشن للادويه اللي فيها مثلا كلورفينرامين وسودو افيدرين تستخدم لسن اقل من 6 سنين. فلازم الشركات تكتب السطر ده ما دام الاف دي اي ما ادتش ابروفال بحاجه زي كده. لكن كتجربه او يعني دكاتره او كشغل الادويه دي على اطفال اقل من 6 سنين فهو كان افكتيف وما كانش فيه منه اي مشاكل خالص. فدي معلومه ليك ان مفيش اي مشكله لو اديت ادويه زي دي، او الدكتور شفت روشته كاتبها لطفل اقل من 6 سنين 1 2 3 او كونجستال، لا عادي خالص ممكن تستخدمها. العيله الثانيه من النون اوبيويدز بعد الفيرست جنريشن انتي هيستامين، البيبازيتيت ده موجود في ايه؟ هتلاقيه موجود في الصيدليه وعارفينه كويس قوي، اللي هو السيلجون. السيلجون ده في منه قراص والبوس، وكان زمان بينزل منه شرب. البيبازيتيت برضو كاف سبريسنت للكحه الجافه، كل ده احنا في الكحه الجافه، ونون اوبيويد وبيستخدم قرص كل 8 ساعات او لبوسه كل 12 ساعه. العيله الثالثه بعد البيبازيتيت ماده اسمها كلو بيراستين. الكلوبيراستين ده موجود في دواء مين مشهور جدا اللي هو النوتوسيل. النوتوسيل مادته اسمها كلوبيراستين، بيتاخد معلقه كل 8 ساعات. بس في نقطتين هنا على فكره، النوتوسيل بيشتغل سنترال وكمان بيشتغل بريفرال، يعني كلوبيراستين بيشتغل سنترال وبريفرال وانتي هيستامين كمان مضاد حساسيه. بس له مش نقطه واحده بس، شوف الادويه اللي فاتت كنا ممكن كاتيجوري بي او سي، النوتوسيل والبيبازيتيت الدوايين دول هاز نو كاتيجوريز، لسه لحد دلوقتي ما تصنفوش، ما اتعملش عليها ابحاث يشوفوا البريجننسي كاتيجوري بتاعهم ايه، فعشان كده ما يفضلش انك تستخدمه قوي، خليك في الحاجات السيف او الحاجات اللي هي ابروفد للبريجننسي. في العيله الرابعه حاجه اسمها ليفو كلوبيراستين. الليفو فورم بتاعها اللي هو بيبقى مور اكتف شويه عنه، ادويه مثلا زي الليفو حاجات زي التوسيستوب. التوسيستوب برضو بيشتغل نفس الميكانيزم بتاع النوتوسين، برضو بيشتغل سنترال وبريفرال. في برضو دواء اللي هو البيكتي برو بروبرين، ده برضو نون اوبيويد كاف سبريسن، برضو بيتاخد معلقه كل 8 ساعات. بيكتي برو ده من اقوى برضو الانتيتوسيفز في العيله دي. فاضل بقى اخر جزء اللي هو البريفرال انتيتوسيفز. انا خلاص مش هشتغل سنترال، مش هشتغل في البرين، انا هسيب بقى المخ خالص وابدا اشتغل بريفرال. ارجع لاول نقطه قلتها لك، لو هتشتغل بريفرال يبقى لازم تعرف الكوز بتاع الكحه. لو كان جرد او ارتجاع مريء عالجها، لو كان ساينوسايتس عالجها، وهكذا. لو كان فارنجايتس عالجها. النقطه الثانيه ده كده البريفرال انتيتوسيفز او بريفرال سوليوشن، ان انا احل الكوز الاول، ده رقم واحد. رقم اثنين بقى ادي حاجات سبلمنتس تقلل شويه من الكحه زي الاعشاب، اللي هو بقى ورق اللبلاب اللي هو الافروسبان او الافيبرونت، اعشاب الزعتر اللي هو الثايم، اشهر حاجه طبعا موجود في البرونشيكم ده معمول من الثايمول او الثايم. دي كلها سبلمنتس، حتى هي بتبقى مكتوب عليها مكملات غذائيه، بس بتقلل شويه من حده الكحه الجافه اللي عندك. ولكن لو هتلجأ للحل البريفرال لازم تحل الكوز او تعالج الكوز اللي بسبب الكحه دي. طيب كده يبقى الجزء الاول من الفيديو بتاع الكف كده خلص. باذن الله الفيديو الجاي هنكمل الويت كف، هنعرف علاجات الويت كف، وهنعرف الكومباينيشنز اللي ما بين الادويه وبعضها. هتلاقي فيه السؤال الغريب شويه اللي بعض الناس تساله، ممكن تلاقي ماده من الدراي كف موجوده مع الويت كف في دواء واحد مع بعض. ده اللي هنعرفه المره الجايه ان شاء الله. بس كده، اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم، وان شاء الله اشوفكم على خير في امان الله في فيديو جاي. سلام.